السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أول يوم في الكورس بتاعنا أو في الدورة بتاعتنا، دورة فلاتر. أولا أنا حابب أرحب بيكم كلكم. إحنا في الكورس بتاعنا هنبدأ نتعلم يعني إيه فلاتر ويعني إيه دارت، وبعد كده هنبدأ نتعلم دارت. طب إيه هي دارت يا كريم؟ أنت دخلت بينا سخن قوي كده ليه؟ فلاتر اللي إحنا عايزين نتعلمها دي ما هي إلا فريم وورك مبنية بلغة معينة، يعني اللي عملها شركة جوجل عملتها بلغة معينة، واللغة دي كانت لغة مستقلة بذاتها، بتشتغل بذاتها بوظائف مختلفة بأماكن مختلفة. راحوا عملوا بيها فلتر كفريم وورك، كحاجة تساعد الناس إن هي تبني موبايل ابليكيشن من غير ما يروحوا يعني يستخدموا لغات تانية كتير علشان يعملوا موبايل ابليكيشن. طب هم ليه عملوا حاجة زي كده؟ انا دلوقتي لو عايز اعمل موبايل ابليكيشن اندرويد مثلا، فهضطر اروح اتعلم حاجة اسمها جافا او كوتلين. لو عايز اعمل حاجة زي مثلا للموبايل ابليكيشن يشتغل على الاي او اس، هضطر اروح اتعلم حاجة اسمها سويفت. لو عايز اتعلم كل حاجة هروح اتعلم لها اللغة بتاعتها. طيب جوجل قالت ايه؟ قالت احنا هنعمل فريم وورك يعتبر هي حاجة واحدة، كود واحد انت هتتعلمه، هتكتبه مرة واحدة، وهيشتغل معاك على مالتي بلاتفورم. انت دلوقتي كتبت كود هيشتغل معاك على الاندرويد، هيشتغل معاك على الاي او اس، هيشتغل معاك على الويب، هيشتغل معاك على الويندوز، هيشتغل معاك على اكتر من بلاتفورم. العملية دي بتتم ازاي؟ هم بيبدأوا يستخدموا دارت في ان هم، او اللغة الاساسية، ان هم ياخدوا منك انت الكود، تدخل لهم الكود بلغة دارت، وهم بياخدوا الكود ده عن طريق عمليات معينة بتتحول لأكواد نيتيف. ده أنا بجيب لكم التشبيه باختصار بشكل عام، مش العمليات بالظبط اللي بتتم في الخلفية. بتبدأ تتحول معانا إلى اللغات النيتيف اللي أنا ببدأ المفروض يعني ان انا كنت استخدمها، وليكن سويفت او جافا او الويب. فبتبدا تتحول معانا الى اللغات النيتيف دي علشان تقدر ان هي تشتغل على الجهاز. طيب انا ببدا بدل ما ادخله اكتر من لغه، ببدا ان انا ادخله لغه واحده واللي هي دارت اللي احنا هنتعلمها، وبعد كده هو بيتعامل مع اللغة أو اللغات التانية عن طريق تشانلز وعن طريق أكتر من حاجة يقدر اللغة أو الجهاز يفهمها. بدون دخول في تفاصيل كتير، هيجي يوم وهنشرح التفاصيل ديت بعد ما نكون فهمنا شوية عن، أو خدنا خلفية شوية عن اللغة أصلا اللي احنا هنشتغل بيها. أنا عايزك بس تتخيل معايا إن فلاتر هي عبارة عن فريم وورك. يعني ايه فريم وورك؟ يعني مجموعة من الأكواد، شوية مبرمجين عملوها عشان انت سيادتك تستخدمها بكل سهولة وتعمل بيها موبايل ابليكيشن. عشان تقدر تستخدم المجموعة من الأكواد دي لازم تتعلم الأساس بتاعها، البيزك بتاعها، تتعلم طريقة الكتابة بتاعتها وهي السنتاكس بتاعت اللغة. بعد كده بتبدأ ان انت تقدر تكتب اللغة، تكتب الأوامر بتاعت اللغة، تكتب العمليات والشروط اللي انت عايز تعملها جوه الابليكيشن بتاعك. بعد كده بتبدأ تتعلم فلاتر، وفلاتر هي دي اللي هتقدر تبني بيها التصميم اللي بيظهر لليوزر في الاخر على هيئة الموبايل ابليكيشن. يعني الموبايل ابليكيشن بتاعنا مش هيظهر لليوزر من غير ما يكون ليه لغة مبني بيها، وفي نفس الوقت من غير ما يكون احنا عرضنا اليو اي اللي جوجل عملته
اللي هو يظهر للمستخدمين. يعني انا في الاول هتعلم دارت، وبعد كده هتعلم ازاي ارسم الواجهة اللي بتظهر لليوزر، وهي بقى الازرار وال وال والاشكال والصور والناف بار اللي بيبقى تحت، والاب بار اللي بيبقى فوق، والاسهم وكل حاجة. هبدأ ان انا اتعلمها ازاي بتتعمل في الموبايل ابليكيشن لما نيجي نتعلم فلاتر. طيب اثناء دارت انا هتعلم الاساس، هتعلم العمليات اللي بتتم في الخلفية، هتعلم ايه هي الحاجات اللوجيكال او اللوجيكس اللي بتتعمل في الخلفية ورا، عمليات حسابية. يعني انا مثلا عندي كالكوليتور، الكالكوليتور دي اللي بيبقى ظاهر لك من بره ده اللي بيتعمل بفلاتر، اللي هو ايه مثلا ازرار، ارقام، حاجات كده انت شايفها من بره. العمليات اللي بتتم في الخلفيه حاجات انت بتتعلمها بدارت وهتعملها جوه فلاتر. زي ايه؟ زي ان انا هعمل عمليه جمع للارقام اللي هتدخل، عمليه ضرب، عمليه قسمه، ايا كان العمليه. كل العمليات اللي هتتم دي هنبدا نعملها بواسطه اللغه اللي احنا هنتعلمها مع بعض، وهي لغه دارت. فاحنا كده عرفنا الفرق ما بين دارت وفلاتر. دارت هي اللغة الأم الأساس اللي معمول بيها فلاتر، وفلاتر دي هي مبنية على دارت، وفي نفس الوقت مبني عليها يو اي كيت عشان يظهر لليوزر بطريقة معينة يحاكي اللغات الايه الأم اللي مبني بيها أصلا، أو اللي احنا المفروض نبني بيها موبايل ابلكيشن. يعني ايه؟ يعني انا لو رحت عملت موبايل ابلكيشن باللغة الأساسية بتاعت الاي او اس اللي هي لغة الايفون مثلا السويفت، هتبقى اسرع بكتير من اللغة اللي احنا هنعملها بفلاتر. بس احنا فلاتر متطورة جدا لدرجة ان هي هتعمل لك موبايل ابليكيشن انت مش هتلاحظ الفرق ما بين ده وده، فهتحاكي السرعة بتاعة النيتف ابليكيشن ولكن بلغة دارت اللي احنا عملناها. تمام، مع اليو اي كيت اللي عملته جوجل وضافته على دارت. فدارت هنا بتحاكي اللغات النيتف مع اليو اي كيت اللي بيحاكي النيتف لانجويج اللي احنا المفروض كنا نتعلمها. فبدل ما هنجيب مثلا ديفلوبر في الشركه يشتغل اندرويد، واحد اي او اس، واحد ويب، يعني فلاتر عندنا بقت تعمل اكتر من ابلكيشن. احنا كده فهمنا يعني ايه فلاتر، هنتعلمها مع بعض بعد ما نخلص دارت ان شاء الله. فلاتر هي عبارة عن الأزرار والصفحات والألوان والأنيميشنز اللي بنعملها. هنبدأ بعد كده دلوقتي نتعلم دارت مع بعض، نبدأ نعرف يعني إيه دارت، نقدر إن إحنا نتعلم بعض الحاجات في دارت علشان نقدر إن إحنا آه، نبني ابلكيشن بشكل صحيح. هنبدأ نعرف واحدة واحدة اللغة بتتكون من إيه، وإزاي أبني موبايل ابلكيشن من الصفر. بعد كده هنبدأ إن شاء الله إن إحنا نتعلم فلاتر بعد ما نخلص دارت. طيب إحنا هنا فلاتر هي أقوى بديل للغة النيتف اللي الناس بتتعلمها للأندرويد والآي أو إس. في ناس بتستخدم رياكت، بس فلاتر من وجهة نظري ومن وجهة نظر ناس كتير هي أقوى بكتير، معمول بيها يعني ابلكيشنز كتير جدا. والميزه بتاعتها برضو ان انت اثناء ما انت بتكتب كود انت بتشوف النتيجه بتاعتك في نفس الوقت من غير اي تقل، من غير اي لاج، من غير اي حاجه خالص. مناسبه جدا للشغل الشركات وشغل الفريلانسرز. عندها كوميونتي رهيب، تقدر ان انت لو بحثت عن اي حاجه تلاقي اكتر من رد، تلاقي ردود كتير جدا من كتر الاقبال عليها. بس كده. فاحنا دلوقتي عرفنا فلاتر، هنتكلم دلوقتي عن دارت. ودارت هي معمولة برضو عن طريق جوجل، وهي لها استخدامات كتير زي الويب ابس والسيرفر ابس والكوماند لاين ابس. ليها حاجات كتير تقدر ان انت تعمل بيها دارت، يعني ممكن تعمل باك اند بدارت عادي. دارت هي لغة باك اند في الاساس، يعني لغة خلفية في الاساس. انت عندك اي موبايل ابلكيشن او اي ويب ابلكيشن بيتكون من حاجتين: جزء الفرونت اند اللي بيظهر لليوزر، الحاجات اللي انت بتشوفها في الموبايل ابلكيشن،
والجزء الخلفي ده كلها عمليات يا اما بتتم في الباك اند يا اما بتتم عن طريق الديفلوبر هو اللي بيكتبها في الخلفيه انت ما بتشوفهاش. فهي متقسمه لحاجتين، باك اند وفرونت اند. الباك اند ده معظم العمليات الحسابيه المعقده وتخزين البيانات والكلام ده كله بيتم ناحيه الباك اند، وده مش تبعنا احنا، كل اللي بيبقى تبعنا الفرونت اند. بس فلاتر هي مبنيه بلغه باك اند في الاساس، لان كل اللغات شبه بعض. فهي لغه دارت لغه من اللغات القويه جدا اللي ممكن ان احنا نستخدمها في الباك اند وممكن ان احنا نستخدمها في الفرونت اند. طب ازاي استخدمناها في الفرونت اند؟ استخدمناها عن طريق فلاتر اللي جوجل عاملاها لنا. دلوقتي احنا محتاجين نعرف ازاي بنتعامل مع دارت، ازاي نقرأ دارت. دارت بنبدأ نشتغل بيها ازاي، ازاي نقدر نكتب دارت ونبدأ نفهم يعني ايه اصلا دارت ابلكيشن، اقدر ابدأه ازاي، اقدر ان انا اشغل الابلكيشن بتاعي ازاي، وهكذا. اول حاجة، طيب احنا دلوقتي خلصنا شرح الفرق ما بين فلاتر ودارت. ده كان الجزء الخاص بالجزء الناقص في التصوير، لان الجزء التاني ما تصورش. الجزء القادم ان شاء الله في الفيديو التاني هيبقى فيه الشرح بتاع دارت من البداية. هنوضح بالظبط ايه الفرق ما بين طرق القراءة للكود. انا دلوقتي لما باجي ادخل كود للكمبيوتر هو بيفهمه ازاي. عندي طريقتين، عن طريق اثناء الكتابة بيفهم، ادي طريقة. والطريقة التانية عن طريق ان انا بستنى لما اخلص خالص وبعد كده اطلع الابليكيشن في الاخر ويبدأ بعد كده يترجم كل الكلام اللي انا كتبته ده. طب ازاي ده بيتم؟ يعني اللغة بتاعت الانسان احنا بنحاول ان احنا نتعلم لغة تكون شبيهة ليها، وهي لغة دارت او اي لغة برمجة. ولكن الكيفية اللي بتتم ما بين لغة البرمجة واللغة والحاسب نفسه هي عملية الترجمة اللي بتتم عن طريق الكومبايلر. فعملية الكومبايليشن دي عندي طريقتين فيهم. انا الجهاز عندي بيفهم 0 و1، تمام، في الاخر يعني عشان اشغل عليه موبايل ابلكيشن. ولكن انا دلوقتي او عشان اشغل يعني اي حاجه في الجهاز عندي، هو مش هيفهمها غير كده، هو مش هيفهم الكلام التاني ده. فانا وانا بكتب الكود هو بيفهم الكود اللي انا بدخله ده ازاي، واثناء الكتابه بيفهم ولا لا. يعني مثلا وانا بكتب فلاتر هتلاقي وانت بتكتب الكود اللي انت بتكتبه بيترجم قدامك لحاجات انت شايفها بعينك. طب ده بيحصل ازاي؟ فانا عندي طريقتين، الجاست ان تايم كومبايليشن والهيد اوف تايم كومبايليشن. الطريقتين دول هما الطريقتين اللي بيتم الترجمة فيهم من لغة البرمجة إلى لغة الحاسب اللي هو بيقدر إن هو يفهمها. فأنا عندي طريقتين هنبدأ نشرحهم في الفيديو القادم إن شاء الله. هنبدأ نتكلم شوية عن دارت في الأول، وبعد كده هنبدأ إن إحنا نتكلم عن الفرق بين الاتنين، وهنكمل بقية الدرس هناك إن شاء الله. السلام عليكم.